شحال صعيب، شحال صعيب اصاحبي تقدى في تركيا. Chips like مع شيبس. راه الهرب هذا الشيء، راه تغدى ب 100 درهم راه ما يمكنش. خاصني ندير شي حل لهذا الشيء. راه باردة مدينة تحت الارض باردة. عادي عادي، ما طرا والو، غدا غدا ان شاء الله. يعني غير ها كتقيس ال frein، ها كتقيس ال frein، صافي صافي كتزلق. شبيبة الله حطنا ال car كابادوكيا. لا طريق اصاحبي، 12 ساعة ديال الطريق. خد ال car لا ما خرجش، 12 ساعة خد ال car لا ما خرجش. اللي كنت قلت لكم راه احسن من الساعتين premium، ولكن والله تطلع عليها ما خرجش الصاد، خرجش وجيت اللور حدا الموتور غتكرفس ديال بصح. اول حاجة لاحظت هي الدنيا نقية هنايا، الصراحة نقية نقية بزاف. عامرة بال touristes، touristique بزاف لواحد الدرجه، راه كتشوف غير ال touristes، locals راه قلال. غنضربو فيها دويره اليوم وغادي نشوفو داكشي كيفاش داير ان شاء الله. الشبيبة شربنا قهوه، دابا غادي نتحركوا لل hostel. دابا تقريبا راه 12:45، يلاه غادي نتحركوا لل hostel نديرو check-in. كنتسناو في الطاكسي دابا ان شاء الله نتحرك. الطاكسي صراحة ما عرفتش شحال غيديني، والكاش هو ما عنديش، انا غادي نسولو واش كيتخلص ب la carte ولا لا. لا وصلنا لل hostel نشوفو شنو غادي نديرو دابا. نمشيو check، واقيلا كاينه هنايا مع الدورة. Calme صاحبي، فين تبان شي اسطنبول فيه calme calme، كتسمع والو الصوت ما كتسمعوش. حرارة علاش مش كيفاش داير هنا، راه الحرارة بزاف اصاحبي. Hi. Is there anyone inside? Reception? There is no one. Is that? Yeah, it's closed. I guess. Thank you. وصلنا لل hostel، طبعا عندي مخاوي هنايا، تسناو هادشي. صراحة النهار الاول خليته غير الحوايج المهمين ولا غنحتاج. درت check-in في ال hostel، قلت اجي ندي هاد الحوايج للمصبان، الساعة لقيتها سادة. لقيناهم سادين، اش غنديرو في هادشي دابا؟ ايوا قلت اجي نهبط لل centre، ولكن ما كاينش المركوب وانا ندير auto-stop. وقف لينا واحد، ايوا. To Göreme. Yeah, Göreme, good. Okay, perfect. Thank you so much, my friend. Where are you from? I'm from Morocco. Morocco. Fas. Fast, yes, you say fast. Turkish. وقف لينا. You okay with camera? Come. Hello. وقف لينا. جيت كنقلب على المصبانه هنا في ال centre حتى كنتصدم باللي كل غسله ب 800 ليرة. Yeah. Okay. How much? Wash, dry and folded 800 Turkish lira. 800. Yeah, wash, dry and folded. 800 ليرة باش نغسل سروال و ما عرفتش تقاشر، بزاف قاصح. من بعد مشيت نصرف فلوس. دي دخلنا دابا صرفنا، قال لي لا لا ما تدوش. عطيناه 100 دولار وحده اخرى جديدة. ما عرفت جات شي 3800 وشي حاجة. صرفت الفلوس، دابا بقى لنا غير الماكلة. لكن هذا ب 43 شحال صعيب، شحال صعيب اصاحبي تقدى في تركيا. وبيم ماشي هو الحانوت زعما اللي ما غيفهمكش ولا شي حاجة. تقديت داكشي اللي خصني ورجعت في الميني باص. هنا كنت كنطيب حتى تلاقيت مع هاد الشينويه اللي ظريفة. ايوا صافي كليت هداك الشيء وخرجت نشوف ال sunset اللي كان قريب من ال hostel. غير من هنا برك. الشبيبة صباح الخير، فين هانين؟ هذا النهار الثاني في كابادوكيا. من بعد باش كرفسنا البارح في المركوب وال centre بعيد وخصك دير auto-stop ولا تسنى الطوبيس ولا تخلص الطاكسي ولا شحال من حاجة. فكرت اليوم غادي نمشي نكري واحد الموتور ولا غادي يفريها. لقيت واحد الدريه في ال hostel حتى هي باغا تكري موتور، هي لاعقه في رجلي، يعني موتور غادي ينفعها. غنمشيو دابا لل centre نكريو داك الميطير ونشوف واش غادي نديرو بيتو دابا. انا واحد الهوندا ها هي صبتنا بالعناية، واحد الهوندا غادي صبتنا لل village، راه 15 دقيقة وحنا واقفين كنتسناو، ما جا هذاك الطوبيس الصغير ديالهم لا والو. لقينا هاد الهوندا اللي راه غادي تصبتنا. وصلنا على خير وبخير. Abi, thank you. Thank you very much. Thank you. Teşekkür ederim. Very much. Thank you. Teşekkür ederim. From Australia, thank you. والله الا الدراري ظريفين هزوني معاهم في ديك الهوندا بخير. هي راه هابطة، كاين واحد 8 دقائق ديال الطريق بالطوموبيل، ولكن راه تقدر تضرب على رجلك، كاينه المسافة تبارك الله. دابا غنمشيو غنشوفو هذاك خونا مول الموطور. البارح قال لي 30 اورو، قلت ليه 25. شوف ولا بغا يهبط شي حاجة اليوم. 25 اورو ما نخلصهاش كامله، راه غنتشارك انا وهذيك الدريه اللي في الوسط، يعني غتجيني شي 12 اورو. كتبقى غالية واخا هكاك، ولكن كتبقى احسن حيت هنا غتكرفس في المركوب. الا بغيتي غير تهبط لل centre راه غادي تخصك فلوس، ولا تبقى تسنى. À part الفلوس كتبقى كتسنى تما شحال ديال الوقت هذا باش كيجي. شبيبه، دابا كرينا الميطر هذا، ها هو، شوفوا معايا. السكوتر هذا 100 سيسي داير 25 اورو. شي راه كيضربوا بنادم حتى كينقز هنايا، راه ما يمكنش اصاحبي. تخيل معايا راه مخرشش، ها كيبان لكم هو سريع ولكن مخرشش. غنتسناو الدري حتى هو يجي يكري سكوتر، ولكن قالوا لي 40. انا حيت درت مع هذاك خونا اللي كان هنا، سولته قال لي 30، قلت ليه 25، وهذا 100 سيسي رخيص واحد شويه. دابا بقاو غير هذوك 125 سيسي، قالوا لي 40 اورو. دابا راه كنتسنى فيه نشوف واش غادي يدير وغادي نتحركوا للوسط. ال frein ديال القدام Say hi. Hi. Where are we going today? We're going to Love Valley. Okay. Good morning, tourists. This is off-road, yeah? What? And it's still same. حيدوا هذا ال casque هذا، ما casque ما والو، تخربيقات. حنا دابا في Love Valley ولا وادي الحب. Normalement الناس كيجيو على رجليهم باش كيهبطوا لتحت، كيتمشاو، كتشوفوا الطريق كاينه لتحت، كيتمشاو من تما كيدوروا على الدنيا كاملة، كيبقاو غاديين وسط الجبال حتى الاخر، حتى البلاصة من دخلنا ليه. واخا كاينه الشمس ولكن كتبقى بلاصة زوينه، تقدر تجي لها هنايا الا جيتي كابادوكي. الدخلة ديالها 20 ليره، بموتور ماشي لواحد ولكن المركبة مثلا طوموبيل 20 ليره، موتور 20 ليره، واخا يكونوا راكبين فيه جوج الناس كتخلصوا غير 20 ليره. بلاصة زوينه، كنصحكم تجيو لها. الدنيا زوينه، مناظر طبيعيه، هادشي كامل طبيعي، ما كاينش شي حاجة نحتوها ولا مصوبينها كما كتشوف. Yeah, I got this film. So what do you want me to film? This side? Yeah, this side. Maybe this problem here. Here? Oh, I need to get off. No, I will film. الرملة الرملة، سكوتر هذا وحلنا في الرملة. نشوف واش نقدروا نخرجوه ولا لا. Yes. Okay. Sorry. Sorry. شباب، طريق صعيب بزاف، السكوتر هنايا راه كيوحل في الرملة، كيزلق مع هاد الطريق كتزلق، فهمتي؟ الطريق حرشه حرشه وفيها التراب وكتزلق بزاف. Okay. Did you grab? No. Man, that was so close. Like, that's all I can hear. Okay. Good. وعلى بلاصة كبيرة، الله يجعل اللهم يبارك. بلاصة زوينة، كتضرب دويرة بموطور، كتكري مشارك انت وشي واحد ولا وحدة وصافي، كتجي كتدخل ب20 ليرة. كتدخل بحال هاد البلايص هادو، بلايص واعرين، بلايص هربانين، منها مسركل بموطور ومنها كتشوف واحد المناظر اللي طبيعيين. شحال تخلص؟ 20 ليرة للدخلة. واخا راه زعما ماشي كيعطيوك شي حاجة، راه كتدخل غير كتشوف، ولكن كتبقى تجربة زوينة. بالنسبة لي احسن. البارح بغينا نطلعوا لديك البلاصة، هذاك الجبل الفوق تما فين كاين الوصل، ولكن كاين هذوك الكهوف اللي وريتهم لكم البارح، قالوا لنا 300 ليرة الا بغيتي تدخل انت لدوك الكهوف. يعني انت مسافر وكتحاول تقرم على الفلوس، السفر باقي طويل وشحال من حاجة وباقي تابعك شحال من حاجه، يعني الا بغيتي تمشي بهذا ال rythme ديال نمشي ندير فيها touriste ونمشي نخلص هنايا فلوس ونخلص هنا فلوس وندير هادي وندير هادي، ما غطولش. Hello. Hello. واحد البلاصة كيقولوا لها ال open air museum، يعني مفتاح مفتوح، مفتاح مفتوح، what the fuck؟ يعني متحف مفتوح. كاينه الدخلة في ديك الجهة لهيه، كتخلص 12 اورو. الا بغيتي تدخل. كاينين شي مناظر واحد اخرين، ولكن انا ما غاديش نخلصو، غادي نضربو دويره هنايا، راه تقريبا نفس الحاجه. دابا هاد open air museum بحالاش؟ بحال دخلتي لاقشور، كتلقى الطبيعه، كتلقى الربيع، ولكن حنايا عندنا بلايص بحال اقشور في المغرب فابور، يعني كتدخل كتشوف العجب، تقدر تمشي للشلال الكبير، تمشي قنطرة ربي، فابور فابور، تمشى المحداك، الطبيعه، كلشي كاين. هنايا شوية ديال الشجر، شوية ديال الكهوف، خلص 12 اورو. نمشيو لواحد البلاصة كيسميوها Three Beauties، يلاه نمشيو لها من بعد هاد البلاصة هادي. نهبطو من هنا دابا. Okay، الطريق ديالهم كيفاش داير؟ غالبا الطريق غتكون بحال هكذا في هاد المتحف هذا اللي بغا نخلصو في الفلوس، بحال هكذا، زعما ما كاينش شي حاجة اللي spéciale، النية ديالو بحال هكذا. الطريق كي داير؟ شوف الطريق كي داير، حتى الصبر ديالي ما دخلش هنايا. شوف شوف شوف، طيت على هاد البلاصة، نديرو لهم واحد اللقطة، يد هنا ورجل هنا، يد هنا رجل هنا. حنا هبطنا. واحد الكاف واحد اخر. المطيره فين خليناها؟ الدريه راه ضرا رجلها، داكشي علاش ما كتقدرش تجي معانا. كانت طاحت من فوق واحد العود، داكشي علاش ما كتقدرش تمشى مزيان، مفدوعه في رجلها. هادي هي الدريه اللي جات معايا، اللي كرات معايا الموتور. Hi. How are you? What happened to your leg? So like I was riding in Love Valley or Rose Valley and I fall down a horse. Oh my God, that's. But you will be okay, huh? You'll Yeah, I be think fine. so. But how is the ride today? It was great. I still got to enjoy the wind. Yes. Yeah. So beautiful. الرغال عندهم ما بيهمش، ولكن كعاوتاني كيبقى هذا غير village وصافي، يعني عادي، الطرقان راه ما بيهم، الطرقان زوينين. بالنسبة للكهوف راه شوف فين كهوف موجودين، ما كاينش علاش غادي تخلص 12 اورو ولا 30 اورو، ما كاينش علاش تخلص، عاد تجي تشوف هادشي فابور، راه كاين فين ما بغيتي، كهوف موجودين، ما كاينش علاش غادي تخلص فلوسك، فين ما درتي غتلقى الكهوف فابور. يعني خاصك تفوت هذيك البلاصة اللي touristique واحد شوية صافي، كتلقى كلشي رخيص، كلشي فابور، يعني ما كاينش علاش غادي تخلص. قبل ما نمشيو للبلاصه اللي سميتها Three Beauties غادي نوقفوا في واحد ال village صغيور، غادي نتغداو ان شاء الله، نشربوا الماء، المسائل، شي اتاي شي لعيبة، ومن بعد نكملوا الطريق ديالنا لتما. قبل ما نوصلوا ديك Three Beauties جينا لل village هذا، خصو شي حاجة، كاينين شي بلايص غاليين شي بلايص رخاص، قلبوا على شي بلاصة اللي رخيصة شوية. صراحة village نقي الصراحة، راه بعيد على البلاصة اللي touristique، ولكن راه village نقي، طرقان زوينين، كلشي زوين، داكشي ناضي. غنريحو غنقصيو ان شاء الله وغادي نمشيو لديك البلاصة ديال Three Beauties. هادي 300 ديال الليرة، هادي 150. قصينا طلعت القضية 450 ليرة اللي هي شي 100 درهم وزيادة. راه العرب هادشي راه تغدى ب 100 درهم راه ما يمكنش صراحة. خاصني ندير شي حل لهادشي. Normalement راه خديت القضية، خديت كلشي، كنطيبها في الوسط، ولكن عاوتاني ملي كتحكم في الظروف هنايا راه ما عندك ما غدير، غير الصبر وصافي. هنا على ديك البلاصة اللي سميتها Three Beauties، ما بان لينا ما نوقفوا الصراحة، جات على الطريق وكاين هنا واحد ثلاثة ديال الاعمدة اللي زعما ما كاين باش تشوف فيهم، داكشي علاش دزناك من الطريق ما وقفناش. جينا لهاد البلاصة هادي صراحة لا لاحظتوا يبان لكم داكشي كيتعاود، يعني نفس التضاريس نفس الكهوف كيتبدلوا البلايص. انايا ما قدرتش نهبط بالموتور، هذوك الدري اللي معانا هبط الموتور ديالو، ولكن انايا ما قدرتش نهبط الموتور حيت الفرانات ماشي disque. الموتور فين خليته لهيه حدا ديك، ورا ديك الشجرة. دابا هاد الهبطه اللي كتشوفوا فيها هنايا راه هبطه صعيبة، وانا مركب معايا الدريه، There's another one down there. يعني ملي كتورك على ال frein كتزلق بحال الفرانات ديال ال C 50، الفرانات القدام ديال ال C 50 بحال هكذاك، يعني انت هابط في هبطه يعني piste فيها الحجر هذاك الرقيق، يعني غير ها كتقيس ال frein، ها كتقيس ال frein صافي كتزلق، لا القدامي لا اللوراني، كتزلق. اللهم قلت غادي نخليه تما. They used to put chips in there. Chips. Yeah. You mean like chips? Chips like ما chips. You know ما chips? No. ما Oh. like goats, like Oh, how did you know that? The smell. Same as this one. بحال شي كوري، هذا راه كوري، هذا كوري ديال البهيم. And that's خويا. This is خويا. 荷叶。 خويا. Sophia. Sophia. Okay. صعيب واحد شويه، ولكن زوين، بلاصة زوينه، بلاصة زوينة بزاف، تبارك الله. تبارك الله. شوف شوف هبطك رجليك، واو، هي زوينة اصلا. نشربوا قهوة ونتحركوا. من قبيلة وحنا صايقين شي 15 دقيقة ديال الطريق. نشربوا قهوة ونتحركوا. Do you like coffee? Coffee? Yeah, I drink coffee, but This one you will love it. Try, try. The thing is, in Australia, I drank coffee every day, and I had like a caffeine addiction. Same Oh, thing, I have caffeine addiction. Now? Yeah, see, that's why Can I now, have a drink? Like Yes. one sip, like you said now it was I'll great. only have But it's like hot, huh? once a week I'll have coffee. Really? Because How? I tried to cut it, but I couldn't stay like for 3 days. Your headache. Yeah, This is headache. actually good. Yeah, it's good. Turkish That's coffee is what good, yeah. Yeah, I like it. المهم بان لي l'essence هبط بزاف في هاد الموتور هذا، بان لي غنزيد واحد لتر، غنزيد واحد لتر، واحد الطريق طويل راه عرفتي شحال. الصباح وحنا كندورو كان فيه واقيلا شي نص plein ولا تقريبا اكثر من نص plein، وضربنا به راه النهار كامل. شحال من كيلومتر ضربنا به من الصباح، من 10 ديال الصباح تقريبا، دابا راه 4 ولا مع 5. نزيد واحد لتر غير باش ما يديرهاش بينا وصافي. رجعت هي باقا طويله، انا غنديرها واحد لتر ندير واحد لتر باش ما يديرهاش بينا وصافي. درنا l'essence الشباب، ها هو دابا غنتحركوا. على الله يكون دار لينا l'essence، راه بزاف باش فهمني، على الله يكون غير l'essence ماشي شي حاجه. Car, two motor. 50 for both. 50. 25, 25. Oh, okay. That's so expensive. جينا دينا لتحت الارض هنايا اللي بعيد على كابادوكيا تقريبا بشي ساعة ديال المكانه. عرفتي ما حطينا الماطر، إيه هو يبان هذاك مول الجيل الازرق ديالو، ما حطينا الجيل الازرق ديالو، هذا هو ما لابسش الجيل الازرق. Oh, okay. جيل صفر يا لا، تشكرات تشكرات. جيل صفر، جيل صفر. No problem. No problem, okay. يلا سيدي. عادي. هو ما وقفنا 50 ليرة عطينا ليه جوج ماطر حاب الجيل الصفر ما خطاوش بلاد، ما عندك ما دير. ودابا غنمشيو ندخلوا لهذيك المدينة وغنشوفوا كيفاش داير. تشكرا. يلا خدينا دابا التيكيات، جات تقريبا شي 600 ديال الليرات، يعني 600 ليرات 13 اورو تقريبا. هذاك الشمط الله عرفتي جينا مع هبط دابا، عرفتي مقارنة بالصاد اللي برا راه باردة، مدينة تحت الارض باردة. الناس راه كانوا عايشين هنا في واحد الوقت، زعما ماشي يعني ماشي هادشي، راه ها انت ها فين كانوا كيجلسوا، ها الناس فين كانوا كيجلسوا، يعني ماشي واحد البلاصة اللي تحت الارض وصافي، راه مدينة قديمة كبيره، حيت كاينه وحده صغيرة اللي رخص واحد شوية، وكاينه هذه اللي كبيرة كبيره. ها انت هذا kitchen، قال المطبخ ديالهم، يعني فين كانوا كيطيبوا قال لك. ماشي شتي هنا كانوا كيطيبوا. كايناش climat، الدنيا باردة حين تحت الارض. البلاصة ديال الطياب هادي سادينها ما عرفتش علاش. عرفتي الدنيا باردة وكاين واحد الريحة في شكل بحال الريحة ديال التراب فاش كتصب الشتا، بحال هكذاك، ريحه زوينة. كاين الدخل من هنا وكاين الدروج من هنا. دروج من هنا. تا هادو راه الدروج ديال اللي كيرجعوا الفوق. انا مكلخ، انا الدروج كيرجعوا الفوق. بغينا نزيدو القدام. كاين الجهة هادي. شوف كاينين بلايص سادين بحال هاد البلاصة هنا، بحال هاديك البلاصة تما، البلايص راه مسدودين. اي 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 هادشي بدا كيكبر. تحت الارض. واخا هادشي راه كيخلعني انا. اي اي اي، test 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 test. هذا واقع الصالون ديالهم هذا، تبارك الله كبير. اوه اوه اوه، هذا مظلم. مشي نطلع بحالاتي. مازال تقدر تهبط لتحت. واو، بعيد. اسمع الصوت لتحت. واو، وين الناس فين كانوا عايشين؟ ترى ما يمكنش هادشي، وتادو حافرين هادشي كامل. واه، ترى غلطة، هذا مدينة نيت دابا بصح صاحبي هادشي دارني. واه. Ben şuraya hiç hatırlamıyorum. تمام، وباقي عطوني. واه، شنو هو هادشي هذا؟ واش كانوا كيلوحوا لنا بنادم هادي ولا؟ Easy. سلام. Red signal. تيبان لي بنادم طالع كينهش، باينه بعيد هادشي بزاف، يعني كتبان لي بعيد. واو، ترى ما كيبانش لحد. انا بعدا ما كيبانش ليا لحد. انا الناس كينهجوا، يعني راه انت كتسمع شي صوات لتحت. راه ايه my friend، ترى بعيد هذا، خصنا نهار خصك تحنى ديال بصح. شوف محدك كتهبط هي كتزيد، خصك تحنى ديال بصح. ما عرفتش واش باقي لتحت مازال ولا لا. Stop. Dead end. ها؟ Dead end. Dead end? No Turkey. No Turkey. No way. No way. No way. No. Dead end. Okay, here. I don't know. Bu taraf. ما عرفتش اش كاين. Atacan, nerede gideceğiz? قال لك لا ما تمشيش تما، قال لك no Turkey، ما تمشيش تما. Ha, burası burası. ما كاين والو هنايا، كاين غير هبطه وصافي. دابا عاد فهمت شنو هي هذيك dead end، شنو كتعني. زعما راه ما كاين والو، راه مسدوده. داكشي علاش قالوا لي ما تمشيش تما، حتى هذه شي مسدوده. هذا نطلعو نمشيو بحالنا، حتى هادشي الصراحه كيخلع، واحد البروده. تداتهم كانوا مبردين، ها هاد الناس قدام كانوا مبردين. صافي، كان شبعان بروده هنايا، مريح ليا مع راسو، ما سوقوا له في حرب، ما سوقوا له في حتى شي حاجه. كنحملش هادشي. خصهم يديروا شي دوش الفوق ملي تهبط انا وطلع، ترى كطلع عرقان واخا البروده واخا كلشي، طلع الدوش الفوق عندهم. واه، حريه اخويا، والله حتى الحريه، حريه على الخلع، حريه اصاحبي. خير يحبسوك في شي حبس بحال هذا تحت الارض اصاحبي، الشمس ما تشوفهاش. يعني بعد انا هذيك الحفره هذيك اللي قلت لك صدمات، راه ما كتشوفش لحد ما كتشوفوش. يعني اش كانوا كيديروا بديك الحفره؟ واش كان زعما التهويه، زعما على قبل باش يدخل الاكسجين، ولا شو كان شي حاجه؟ ولكن الدنيا زوينه صراحه، village زعما ما بيش، الدنيا خضراء. كاينه تما ديك الكنيسه اللي ما عندنا ما نديرو بها، كاين الجامع تما وصافي. هذه هي الدخله ديال المدينه اللي تحت الارض. هاد l'espace هذا اللي كتشوفوني كنتمشى فيه، هذا راه فاور، يعني يقدروا يجيو ال locals يريحونا في الربيع، يقدروا شحال من حاجه. ولكن الا بغيت تمشي للمدينه راك تخلص، يعني مزيانه الناس اللي ساكنين هنايا، مزيانه ليهم، راه تريح هنايا. Hello, ايه، how are you? 50 lira. 50. Okay? I come back. 50 lira. I make اه، good, very nice. Magnet, balon. Okay. Yeah. Anahtarlık var. Şöyle. هذه 50. Okay. 50 50. Okay, I take this one. This is 50. Sadece şu. Yeah. توني مع السيدة هذيك. Şunlar var. 50, 100, اها. 150, 200, 200. Şunlar 100. اه. 50. ايه، yes. O 100. Bir de bundan vereyim. I take this one. 50. 50. 30, 30, this one 30. 30. No. 40. No. 40, 40, good. No. كيرقصوش الحاجة. 40, good price, good, no? No. You make? You make. Baby doll da you make. Yes. Baby doll da you make. Okay, 50. Ha. Good. Good. Okay, you make 50. You make 50. 50. المهم. Give me 50. شكرا. ورجعوا بحالنا بالموتور، رجعوا بحالنا لذاك ال hostel. المهم هذا الشيء اللي كان في النهار، ما عرفتش واش هادشي اللي كاين. حيت صافي راه زعما هذا الشيء ديال السياحة والشي راه اليوم صافي راه سالينا، راه ماشي غنعاود غدا وبعد غدا، واخا غادي نريح واحد الوقيته هنايا، ولكن راه صافي نهار ديال السياحه، نهار واحد كتعيش فيه داك الدور ديال السائح، فهمتيني؟ كتعيش هذاك الدور ديال راني سائح جاي من كذا touriste، هذيك المعاملة كتاخذ واحد شوية وتصرف واحد شوية الفلوس. اليوم براك، غدا عاوتاني راه ليا الطريق غدا. شبيبة، صباح الخير. النهار الثالث هذا في كابادوكيا. كنهضر بشوية حيت راه الصباح هذا نيت. دابا 3:25. غادي نشوفو وحدة من بين الحوايج الواعر اللي تقدر تشوف هنا في كابادوكيا، اللي هو المنطاد. راه واحد ال vue واعر، راه كيكون مع الشروق ديال الشمس، كيبانو لك دوك المناطق طالعين مع الصباح في وسط الجبال. وغادي ندوزو هاد l'expérience هادي باش نختمو بها النهار الثالث في كابادوكيا. بعد عناء طويل يلاه وصلنا هنا البلاصة فين كنجمعو فيها. كاينه كتبعد على ال centre واحد شوية بواحد 2 كيلومتر، غير في الخلا حد باش كيحطوا داكشي ديالو. اللي باغي يتفرج كيجي كيريح هنايا. view point زوين، داكشي ناضي. حنا الشباب باقي كنتسناو هنايا، باقي كيجيو، باقي كيجي بنادم. ها هي كيفاش دايرة من هادي 20 واحد كيطلع فيها. يقدر ما يبانش لكم دابا، ولكن راه البالون فين كيكون وهذيك اللعيبة كتكون تما. دابا 5:30 ديال الصباح وباقي الناس واقفين هنا كيتسناو، باقي هذوك باقيين طوموبيلات باقيين واقفين، ما درت حتى شي حاجه. يعني الصباح راه صباح دابا. ايوا الشبيبه، ما كتبتش اليوم، حتى غدا ان شاء الله وغادي نشوف. اليوم راه تكنسلات، اليوم الجو ماشي هو هذاك، داكشي علاش كنسلاو. عادي عادي، ما طرا والو، غدا غدا ان شاء الله. انا باقي معاهم هنايا. حنا اليوم عاوتاني باش نشوفوا ال plan، على الله يطيروا اليوم في السماء. غير هو اليوم ما غاديش نمشيو لنفس البلاصة اللي مشينا لها هذيك المره، غادي نشوفوهم من الفوق. كاين واحد الجبل هنا بعد هذيك البلاصة بشي 10 دقائق تقريبا ديال الطريق، وغادي نشوفوه من تما، غنشوفوا المنظر من السما كيبان لي غادي يكون حسن صراحه. قريبه ليا حتى انا، يعني دابا ما عنديش الموتور، ولا بغيت نمشي تما غادي قاصحة دابا نتمشى حتى لتما. بقيت في هاد البلاصة يومين اخرين غير على قبل هاد اللقطة هادي باش نشوفو. يعني نتمنوا اليوم يطيروا. واو، بداو كيشعلوا اصاحبي، واو على منظر كيفاش داير. بداو كيشعلوا دابا دوك المناطق. المنظر كيفاش داير من الفوق. كان هذا هو المنطاد في كابادوكيا، جينا شفناه صافي. انا هادشي علاش جيت لهاد البلاصة هادي، غير باش نجي نشوف هادشي. مشينا هذيك المرة ما كتابش، تسنينا نهار اخر ما كتابش. منظر زوين الصراحه، كيستاهل. احنا شفنا كلشي من بعيد، تقدر تمشي لبلاصه قريبه، تقدر تطلع معاهم الفوق، كتبقى تجربه زوينة الصراحه. تفيق بكري وتسنى مع الشروق ديال الشمس. منظر الصراحة كيستاهل. دابا نشوفكم vlog واحد اخر، نمشيو نقلبوا على راسنا في مدينة اخرى. الرحلة ديالنا سالات في كابادوكيا هادي.